عندما نتحدث عن أفضل نسخة لمنتخب عبر التاريخ ممكن أن نذكر الكثير كجيل البرازيل التاريخي مع بيليه، أو المنتخب الألماني والوصول لثلاث نهائيات كؤوس عالم على التوالي، أو منتخب إيطاليا الأيقوني في عام 82. ولكن من المستحيل أن نذكر منتخب إسبانيا من عام 2008 إلى عام 2012. فما هي قصة كتاب التاريخ للمنتخب الإسباني؟ Il faut Bruno Bellone, il faut maintenant frapper Bruno. Ouais, ouais Bruno, c'est terminé. 2-0 pour l'équipe de France. C'est la joie extraordinaire. بعد خسارة المنتخب الإسباني في النهائي الأوروبي أمام المنتخب الفرنسي ونجمه ميشيل بلاتيني، وفشل الإسبان في تحقيق الحلم الأوروبي، لكن ابتدأت بطولة كأس العالم 86 بأمال إسبانية كبيرة، ودخلت إسبانيا هذه البطولة مع موهبتها الصاعدة إيميليو بوتراغينيو. وقعت إسبانيا مع الجزائر وأيرلندا الشمالية والبرازيل. خسر المنتخب الإسباني في مباراته الأولى أمام البرازيل بهدف سقراط. بعد الخسارة أمام البرازيل تأهلت إسبانيا بعد انتصارهم على أيرلندا الشمالية بهدفان لهدف وعلى الجزائر ب3 أهداف. وقعت إسبانيا في دور ثمن النهائي مع الدنمارك، وبعد انتهاء الشوط الأول بتعادل إيجابي بهدف إسبانيا في آخر دقيقتان من الشوط الأول، دخلت إسبانيا الشوط الثاني بشكل مختلف تماما. Ahí va, Goicoechea y gol. Eloy, arrancó bien Eloy, atención, Butragueño está solo, Butragueño, gol. Ahí va Butragueño y gol de Butragueño. سجلت إسبانيا 4 أهداف في شوط واحد فقط، ونجم هذه المباراة كان بوتراغينيو حيث سجل 4 أهداف من أصل 5. تأهلت إسبانيا لدور ربع النهائي وواجهوا بلجيكا، وانتهت المباراة بالتعادل إيجابي بهدف لهدف، وتوجهت لركلات الترجيح. Penalti, señor, gol de España, 1-0. Ahí va Klesen, con Paradiña incluido, gol. A ellos, es decir, algunos dicen me voy a tirar siempre al mismo sitio. Ahí está el fallo de... Ahí va Sifo, segundo lanzamiento de Bélgica, gol de Bélgica. Y le va el balón al centro de las manos. Ahí va Chendo, gol de España. Marcó Chendo para este penalti a Bros. Dentro. Cuarto penalti para España, consiguiendo el tercer gol. También muy bien tirado, ¿eh? Ahí va Berbur, dispara al centro para España. Pues ahí está. El lanzamiento de Van der Els, el gol de Bélgica. بلجيكا فوقت بلجيكا بضربة الجزاء، ولكن على الرغم من خروج إسبانيا من كأس العالم ظل بوتراغينيو ثاني هدافين البطولة بالمشاركة مع لاعبان. في بطولة يورو 1988 جاءت إسبانيا مع الدنمارك وإيطاليا والمستضيف ألمانيا الغربية. بدأت إسبانيا البطولة بمباراة ضد الدنمارك، ولكن عكس مباراة كأس العالم كانت هذه المباراة مثيرة بشكل جنوني. Puede llegar Butragueño, Butragueño, gol. Gordillo le engañó muy bien y gol. Hacia Lerby, qué bien. Y gol. انتهت المباراة بانتصار إسبانيا ب3 أهداف لهدفان، ولكنهم خسروا بهدف في المباراة الثانية أمام إيطاليا، وكان الشيء الوحيد الذي سينقذ المنتخب الإسباني في المباراة التالية أمام ألمانيا الغربية هو الانتصار. Andrinúa, Camacho, Michel, Martín Vázquez, Klinsmann, se ha ido bien de Sanchís, Boller y gol. Andrinúa le ha cerrado bien, pero ha aprovechado Boller para marcar. بعد الخسارة أمام ألمانيا الغربية بهدفان رودي فولر، خرجت إسبانيا من البطولة في المركز الثالث ب4 نقاط. ابتدأ كأس عالم 1990 وجاء المنتخب الإسباني في مجموعة مع كوريا الجنوبية والأوروغواي وبلجيكا، وكان أحد اللاعبين الجدد هو المدافع الموهوب فرناندو هيرو. أنهى المنتخب الإسباني المجموعة في الصدارة ب5 نقاط، وتأهلوا للدور التالي لكي يقابل المنتخب اليوغوسلافي، وظلت النتيجة سلبية حتى دقيقة 78. Roberto, Michel, Martín Vázquez y gol. Un tiro diretto. Sí. Y gol. على الرغم من الخروج المبكر من دور ربع النهائي، ولكن لاعب المنتخب الإسباني ميتشيل كان ثالث هدافين لكأس العالم بالاشتراك مع 3 لاعبين، ولكن تفوق عليهم بفارق المباريات. فشل المنتخب الإسباني بالتأهل ليورو عام 92، حيث أنهوا التصفيات في المركز الثالث خلف تشيكوسلوفاكيا وفرنسا برصيد 6 نقاط. تأهلت إسبانيا لكأس عالم 1994 ووقعت في مجموعة مع بوليفيا وكوريا الجنوبية وألمانيا، وكانوا معززين بلاعبين جدد مثل لويس إنريكي والحارس سانتياغو كانيزاريس وبيب غوارديولا وخوسيه كامينيرو وخوانيلي. أنهوا المجموعة في المركز الثاني ب5 نقاط خلف ألمانيا التي حصدت 7 نقاط. في ثمن النهائي تقابل المنتخب الإسباني مع المنتخب السويسري وانتصروا ب3 أهداف من هييرو وأنيكي وبيجلستاين. Vamos por encima, Fernando. ¡Gol! ¡Gol de España! ¡Gol de Fernando!
Bien ahí Sergi, pero no le va a dejar posición de disparo para Luis Enrique. Gol. 1 minutos del segundo tiempo. Begiristain al lanzamiento. Y gol. تأهل المنتخب الإسباني لربع نهائي كأس العالم لأول مرة منذ عام 1986. جاءوا ضد المنتخب الإيطالي ولم ينتظروا كثيرا حتى سجل المنتخب الإيطالي الهدف الأول. Ojo Dino Bayo, perdona Bernardo, vaya golazo de Sigue Sergi con el balón dentro del área, el centro para Otero, la deja pasar, Caminero, gol de España. Gol. Ahí estaba Tigro, balón para Roberto Bayo, se va a plantar solo ante Zubizarreta, Dios mío que no quiero verlo, Roberto Bayo, llega Belardo, gol de Italia, hacemos las manos. المنتخب الإسباني من دور ربع النهائي. ابتدت بطولة يورو 1996 باستدعاءات كبيرة للمنتخب الإسباني حيث استدعوا خوان بيتسي وجوليان غريرو وغيرمو أمور ودوناتو دا سيلفا وخوسيه أما فيسكا والفونسو بيريز وكيكيو نارفايس. وقع المنتخب في مجموعة مع رومانيا وبلغاريا وفرنسا. أهنت إسبانيا المجموعة في المركز الثاني خلف فرنسا ب5 نقاط. وقعوا في ثمن النهائي مع انجلترا وبعد نهاية المباراة بالتعادل السلبي توجهت لركلات الترجيح. Big penalty now for Spain. Oh, and he took it very cleverly. Really wants to see him miss it. And he hasn't. Yep. Injured just before the end. But he's quick enough to score. Well, we hope so at any rate. خسرت إسبانيا بعد ركلات الترجيح وخرجت من البطولة. ابتدأ كأس عالم 1998 باستدعاء المنتخب الإسباني للاعبين جدد مثل راؤول غونزاليس وخوسيه اتشيبيريا وفرناندو مورينتس. وقع المنتخب الإسباني في مجموعة مع بلغاريا والباراغواي ونيجيريا. أنهت إسبانيا في المركز الثالث ب4 نقاط خلف الباراغواي ونيجيريا وخرجوا من كأس العالم. دخلت إسبانيا يورو 2000 باستدعاء جديدا مثل إسماعيل أورزايز وخوان فاليرون وإيكار كاسياس وغايز كامينديتا وبيدرو مونيتيس. وعاد بيب غوارديولا بعد إصابة في الركبة استمرت لمدة عام كامل وأعاقته عن اللعب في كأس العالم عام 1998. جاءت إسبانيا في مجموعة مع سلوفينيا والنرويج ويوغوسلافيا وأنهوا المجموعة في الصدارة ب6 نقاط. قابل المنتخب الإسباني في دور ثمن النهائي المنتخب الفرنسي بقيادة زين الدين زيدان. That's Zidane! Oh, it's a goal for France! Right or the left as we look. And he goes the other side. It's 1-1. Error. Oh, and Djorkaeff in space on this side for France. Djorkaeff! What a strike! خسر المنتخب الإسباني وخرجوا من بطولة اليورو. ابتدأ كأس العالم 2002 وجاءت إسبانيا في أسهل مجموعة من كأس العالم مع سلوفينيا وجنوب أفريقيا والباراغواي. استدعى المنتخب العديد من اللاعبين جدد مثل دييغو تريستن وروبن باراخا وكارلوس بويل وبيدرو كونتريراس وتشافي وألبرت لوكي وخواكين. أنهت إسبانيا المجموعة في المركز الأول بالعالم الكاملة. وقع المنتخب الإسباني مع جمهورية أيرلندا وبعد أن انتهت المباراة بالتعادل إيجابي توجه لركلات الترجيح. Penalti para Irlanda. De momento empate a 1. Ahí va Holland. Lanza. Y Arguero. Va Rubén. Gol. Lanza Connolly. Tercer lanzamiento irlandés. Casi. Va el lateral del Real Club Celta de Vigo. Va Juan Fran. Fuera. Lanzamiento. Casillas. Valerón para jugar los cuartos de final. Va Juan Carlos. Fuera. Ahí va Fina. تفوقت إسبانيا وتأهلت لدور ربع النهائي وواجهوا منتخب كوريا الجنوبية وكانت مباراة مليئة بالجدل التحكيمي. 이해로 보죠. 우리 이은재 잘 막아주길 바랍니다. 슛! 아 가운데로. 네, 행운이 따라주는 박지성 다가섭니다. 그렇죠. 박지성. 저렇게 차는데요. 아 반대편으로 격려하는 그런 분위기를 볼 수 있었는데요. 다갔습니다. 그렇죠. 설기현 잘했어요. 교체로 네. 들어온 선수죠. 저는 이게 천적. 강하게 쳐줬으면 좋겠어요. 안정환. 골! 그렇죠. 제대로 찼어요. 우리가 4번 성공. 자 이훈재 쭈쭝쭈쭝. 맞습니다. 끝납니다. بعد خسارة إسبانيا من ضربات جزاء وبعد أخطاء تحكيمية من الحكم المصري جمال الغندور تسببت بإلغاء هدفين خرجت إسبانيا من كأس العالم. ابتدأ يورو 2004 باستدعاء جوان كابديفيلا وتشابي ألونزو وفرناندو توريس. جاءت إسبانيا في مجموعة سهلة نسبيا مع روسيا واليونان والبرتغال. لعب المنتخب الإسباني المباراة الأولى ضد المنتخب الروسي وانتصروا بهدف خوان فاليرون.
المباراة الثانية لعبت اسبانيا ضد اليونان وكان الانتصار يكفي للتأهل للدور الثاني. Выброс мяча, хороший момент, удар! Гол! 1-1. تعادل المنتخب وكانوا متعادلين مع اليونان بعدد النقاط ب4 وكان الانتصار هو الذي سيؤهل المنتخب الاسباني للدور التالي في مباراة البرتغال. Dos grandes está excelente, passe para o gol, vai virar-se o remate, é o golo! خسر المنتخب بهدف وخرجوا في المركز الثالث. في كأس عالم 2006 وقعت اسبانيا في مجموعة سهلة نسبيا مع المملكة العربية السعودية وتونس وأوكرانيا. استدعى للمنتخب عدة مواهب جدد مثل ديفيد فيا ولويس غارسيا وسيرخيو راموس وبيبرينا وسيسك فابريغاس واندرس انيستا وخوسيه أنطونيو ريس. تصدر المنتخب المجموعة بالعلامة الكاملة ب9 نقاط وبانتصارات كبيرة مثل الرباعية النظيفة على المنتخب الأوكراني وثلاثية مقابل هدف على تونس، ولكن كانت أسوأ نتيجة هي هدف على المملكة العربية السعودية. في دور ثمن النهائي وقعت إسبانيا مع المنتخب الفرنسي المعزز بمواهب كبيرة. Ribery puede empatar, Ribery que se va, Ribery que se va, Ribery. ¡No! Parecía que lo podía sacar España, pero llegó el gol del empate. Zidane en el punto de penalti, ha tocado hacia atrás Pablo. La pelota entró. La pelota entró a escapar solo. Casillas que mira la puerta. Zidane que recorta sobre Puyol. Zidane que va a disparar. Gol. خسر المنتخب الإسباني وخرجوا من كأس العالم. ابتدت بطولة يورو 2008 باستعادة ديفيد سيلفا وأندريس بالو وراؤول البيول وسانتي كازورلا وداني غويزا وسيرخو غارسيا. كان التكتيك المستخدم للمدرب لويس أراغونيس هو الاستحواذ والاعتماد على التمريرات السريعة، وكان الخط الوسط قوي جدا وربما كان تشافي هو أفضل لاعب في البطولة، ولكن كان ماركوس سينا هو أفضل لاعب في خط الوسط حيث كان يقوم بدور كلوت ماكيليلي في ريال مدريد. وقال عنه ديفيد سيلفا إنه يمنحنا التوازن الذي نحتاجه ويقوم بالعمل كثير الأخطاء. جاءت إسبانيا في المجموعة الرابعة مع حامل البطولة السابقة اليونان والسويد وروسيا. تصدرت إسبانيا المجموعة بالعلامة الكاملة ب9 نقاط ووقعوا في الدور السادس عشر مع المنتخب الإيطالي المعزز بنجوم كبيرة مثل بوفون وكليني وبونوتشي وسامبروتو وأمبروسيني، وفي الدكة ماتيراتسي وديل بيرو ودي ناتالي. ولكن على الرغم من كل هذه النجوم انتهت المباراة بتعادل سلبي وتوجهت المباراة لدرجات الترجيح. Gol de España, Isa. Le pega de Rossi. Le pega. Bien, bien. La escena derecha. La tira carrerilla. La paró. Siker. Lo paró. Vamos. Pierna derecha. انتصر المنتخب الإسباني ووقعوا مع المنتخب الروسي واكتسحوهم بثلاثية بعد نجاح ماركوس سينا في تغطية الأدوار الروسي أرشافين. Fábregas toca, posición correcta, puede marcar. Silva llega por detrás también Capdevila, puede llegar el tercero. تأهل المنتخب للنهائي لأول مرة منذ عام 84 وكان النهائي ضد المنتخب الألماني. والشوط الثاني ولا أعلم الأفراح وليالي الأنس سوف تنتقل من فيينا إلى أين لكن النهائي غير يا سامي طبعا، وبينية منقولة إلى الأمام تبدو أخطر الآن التحول للمحاولات بهذه المحاولة حتى بالكرة اللي تلعب عالية والله من محاولات التقدم دائما في الجهة اليسرى ممكن تسديدة تأتي التسديد وأسبانيا في 5 هجوم أسباني وتقدم وكرة الحق ولا للحين في روح للحين في حياة لا المنتخب الألماني ولكن خلاص يصدق خلاص اسبانيا بطلة لكأس الأمم الأوروبية 13. فيفا اسبانيا. انتصرت إسبانيا بهدف فرناندو توريس وتوجوا بلقب الأمم الأوروبية لأول مرة منذ عام 1964 أي قبل 44 سنة، وكان هداف البطولة هو ديفيد فيا برصيد 4 أهداف. دخلت إسبانيا كأس عالم 2010 مع المدرب الجديد فيسنتي ديل بوسكي وهي أحد أقوى المرشحين للتتويج باللقب مع البرازيل ونجومها والأرجنتين التي كانت لديها اللاعب الفائز بالكرة الذهبية ليونيل ميسي، والمنتخب الألماني وصيف اليورو السابق، والمنتخب الهولندي مع لاعبين مثل ويستن شنايدر وآريان روبن.
تم استدعاء سيرجيو بوسكيت وجيرد بيكيه وفيكتور فالديس وخيسوس نافاس وخافي مارتينيز وخوان ماتا وبيدرو وفرناندو يورينتي. كان المنتخب الاسباني في المجموعة الثامنة مع الهندوراس وسويسرا وتشيلي. انهت اسبانيا المجموعة في المركز الاول ب6 نقاط بالتعادل مع سويسرا. في الدور السادس عشر وقعت اسبانيا مع المنتخب البرتغالي وانتصروا بهدف ديلفية. المنتخب الاسباني مع المنتخب الصاعد بقوة في هذه النسخة المنتخب الباراغواياني. A ver el saque de esquina, viene Cardozo, le está ganando Piqué. El penalti lo ha pitado. Quiere mirar casi al portero. Ahí va Cardozo, lo tira Cardozo. Ahí va Iniesta, Iniesta buena, se al palo. Vamos Villa, gol, palo. تأهل المنتخب الاسباني لنصف النهائي لاول مرة منذ عام 1950 وقابل المنتخب الالماني بتكرار نهائي اليورو وظلت النتيجة سلبية حتى الدقيقة 73. تأهل المنتخب الاسباني للنهائي لاول مرة في تاريخها وقابلت المنتخب الهولندي التي تأهلت على حساب المنتخب البرازيلي في الدور السابق. بطل اوروبا واليوم يلعب من اجل وورد كاب. مباراة ستنطلق للمرة يطلع سيرجيو يتعدى راموس يمر راموس يسدد جول. يلعب الكرة لماكينة تتوزع خطيرة الراسية ضربة يتجلى بالسعادة تشافي يمشي بيدرو سيضرب سيسدد لن يسجل. بيدرو للتاريخ فابريغاس وكرة هدف لإسبانيا. كامبيون ديل موندو كامبيونيس إسبانيا. انتصرت إسبانيا بهدف إنيستا وتوجت بكأس العالم لأول مرة في التاريخ وكان ديفيد فيا متصدر الهدافين ب5 أهداف بالتشارك مع 3 لاعبين. ابتدت بطولة يورو 2012 والمنتخب الإسباني كان أقوى مرشح للفوز باللقب حيث كانوا أبطال البطولة السابقة وأبطال العالم الحاليين. استدعى جورجي ألبا وسانتي كازورلا وألفارو نيغريدو. جاءت إسبانيا في المجموعة الثالثة مع جمهورية أيرلندا وكرواتيا وإيطاليا. تصدرت إسبانيا المجموعة ب7 نقاط أمام إيطاليا التي حصلت 5 نقاط. وقعت إسبانيا أمام فرنسا وكانت هذه مباراة الانتقام من المنتخب الفرنسي. A un pasito de la semifinal, tira Xavi, gol! فوق المنتخب الاسباني بهدفان تشابي الونسو وقابلوا في دور نصف النهائي المنتخب البرتغالي وبعد انتهاء المباراة بتعادل سلبي توجهت لركلات الترجيح. Xavi Alonso le pega Alonso lo paró Rui Patricio. Tiño toma carrerilla le pega con la derecha. Vamos Iker. ¡Santo! Pero qué 0-0, segundo tiro de España. Iniesta, gol. Gol de España. 1-0. Vamos Iker, la pega Pepe. Uy, casi la. Primero, vamos Piqué que no va a fallar. Le pega Piqué. Sí, muy bien. Parecido vamos por delante de la tanda. Le pega Nani. Madre mía. Y además la parada de la tanda para España. Ramos chuta. Uy, bueno que ha hecho Ramos. Ahí va lo que ha hecho. Bruno Alves. Vamos Iker, el santo. إسبانيا وتأهلت لثاني نهائي يورو على التوالي في مقابلة المنتخب الإيطالي. كرة ملعوبة عرضية صعبة وفرصة الهدف الأول جولاتو ديل ماتادور كالجمر عريقة بتاريخ يمتد بقرن والثاني والهدف الثاني والثالث تيرسيرو مبرر الرابع ليه الرابع سي بالوتيلي يا شمكل. Mira el reloj el árbitro. Se acabó. والبرتغال سجلوا في الماتادور. مبروك البطولة مروحة المدريد مروحة. إسبانيا برباعية ومنهم هدف فرناندو توريس والذي عزز صدارته في هدافين البطولة ب3 أهداف بالمشاركة مع 5 لاعبين وتوجوا بثاني يورو على التوالي وهكذا كتب المنتخب الإسباني التاريخ.